ايه هتقول ايه؟ هقول لك نقلي بقى بطيخ. يا حيوان انت. يابا عيني يابا. اقول لك بس لو طلعت قرعه البركه بتاعتها عليا. عيب عليك اخوك يا مان. انت كده كده يا باشا. A few moments later. يلا يلا يلا. يلا يا بطل. ايه يا امي؟ وانت معاكي 100 وبعدين انت مش هنصور الراجل رايح يشوف شغل. ايه يا عم ده؟ ايه الناس اللي شايفه شغلها دي؟ ما تيجي يا عم تصور. تعالى نعمل بروف عشان بس ايه تتجاوب. في ايه يا تيمور؟ تعالى استك فيها يا اسطى. جعر يعني. مش تجعر بس تتكلم يعني فاهم. يلا نقي له واحده يابا بقى على ذوقك والنبي. بس كده يعني يا علي صوتك فيها عيدها تاني. علي صوتك يا عم يلا ما باينه بس كده. نقي لي بقى يابا واحده كده على ذوقك. بس كده يعني اتلقلقت فيها تاني. اتلقلقت يا فيها اسطى انا مش ايه ده؟ انا حاسس انها مسكني السكينه دلوقتي. اشتري بطيخه ب 200 جنيه دلوقتي. اشتغل بقلبي يا 25 جنيه اسمعك بدل الست هدفع 25 جنيه. انت تروح عامل ازاي؟ ادي له حزمه ادي له على محمد حزمه لا انت احمد. فانت تلخبط ما تعرفش هتروح داخل لك سلام عليكم. بس عشان اركز. فاهم؟ يعني بص وانا مش فاهم. بص الجمله اللي هتقولها بالظبط دي ماشي؟ انت بتتلخبط في الكلام، احنا عايزينك تتلخبط. كانك اتلخبطت بين عيالك. بروفا بروفا كده احنا سخنا بقى. او انا هقول لك اهو السلام عليكم اديني حزمه بقدونس يابا. اديله حزمه يا احمد يا محمد، اديله حزمه بقدونس. ايوه بس انا هو ده. ايوه سقفوا يا جدعان. انت بتدور على مين يا ابني؟ يا رب ده انا بزق في جنبك. انا خلي لك سلام عليكم. الله اكبر. خد دي اديها لك ما تقلقش. اديله حزمه بقدونس. ايوه بس انا هو ده. ايوه سقفوا يا جدعان. وبعدين انت مش هنصور الراجل رايح يشوف شغل. ايه يا عم ده؟ ايه الناس اللي شايفه شغلها دي؟ ما تيجي يا عم تصور. ايوه شافونا يا جماعه. يلا تخافنا تتضرب فزياده واقف معانا اهو. يا امي ده احنا بنهزر. يا عاره يا حاجه. يا عاره يا عم كده قادرين؟ انا مستنيك في المحل عندنا.